صعدت سلم الطائرات مرات عديدة، وتقلبت في صالات المطارات مرات ومرات نحو بلدان متفرقة، ولكني هذه المرة أردت أن أزور بلدا مختلفا، لذلك لم أجد بدا من أن أيمم بجسدي إلى أرض الشمس المشرقة اليابان. وعلى ما يبدو أن الشمس ستشرق علي مرتين قبل أن ألامس أرضها، مرة فوق المحيط الهندي، ومرة أخرى في العاصمة الماليزية كوالالمبور. فالسفر إلى اليابان أشبه برحلة عبر المجرات إلى كوكب آخر. وها أنا في اليابان، هذه الأرض التي رأى الصينيون الشمس تشرق عليهم منها قبل آلاف السنين، وكانت أرضا مجهولة عليهم فأسموها نيبون، أو كما نقول عليه بالعربية اليابان، أي منبع الشمس. هذه الأرض التي كيلت لها عبارات الثناء والمديح حتى ملت منها المسامع. واليوم لن أحدثكم عن الأساطير التي قمنا باختلاقها نحن عليهم، بل سأحدثكم عن الأساطير التي يؤمن بها اليابانيون ويرون أنها شكلت أسلوب حياتهم وبلورت حقيقتهم. ولنبدأ الحكاية علينا أن نؤرخ من البداية. يؤمن جل اليابانيون بأن العالم في بدايته كان معمورا بمجموعات من الآلهة، فالكون قبلها كان بيضاويا بحدود غير منتهية من الغازات الدائرية، ومن نقاطه الخفيفة تكونت الجنة، وتكونت الأرض من نقاطه الثقيلة، وخلقت 3 آلهات رئيسية نفسها، وهي آلهة منتصف الجنة، وآلهة الروح، وآلهة الأسلاف، واختبأوا في الجنة. وتكمل الرواية قولها بأن الأرض ظلت مغطاة بطبقة من الزيت، ظهرت منها مجموعات مختلفة من الآلهة، حتى ظهر في الأخير الأخوين أزاناغي وأزانامي، حيث غرسا برمح ذهبي في الأسفل، فتشكلت أولى جزر اليابان، وهي جزيرة أونوغوروشيما. ثم أمرتهم الآلهات الرئيسية بالتزاوج، فولدت من أزانامي بقية الجزر اليابانية، واستمر بالتزاوج لينجب تضاريس اليابان. فالجبال بنظر اليابانيين آلهة، والأنهار هي الأخرى آلهة، والرياح والأشجار والبحر، وكل ما يشكل جغرافية اليابان هي في نظرهم آلهة. وعندما ماتت أزاناغي خلال ولادتها لآلهة النار، وعندما تركها أزانامي تختبئ في العالم السفلي، ذهب ليغتسل، فمسح من أنفه فظهرت آلهة القمر، ومسح عينه اليمنى فظهرت آلهة البحر، ومن عينه اليسرى عندما مسحها ظهرت آلهة الشمس. وهكذا استمر عدد مهول من الآلهة بالظهور. كل نوع من هذه الآلهة، أو كما يسميه اليابانيون الكامي، يحظى بمكانة خاصة، إلا أن أمتراسو وهي آلهة الشمس تمثل المكانة الأعظم في نفوسهم لسبب جوهري. داخل هذا القصر الذي أقف أمامه يقيم إمبراطور اليابان الحالي أكيهوتو، والذي يرى اليابانيون أن نسله ينحدر من آلهة الشمس أميتراسو، والتي أرسلت حفيدها ليحكم اليابان. وعلى أن حكم الإمبراطور الحالي في اليابان بعد الحرب العالمية الثانية أصبح سوريا، إلا أنه يحظى بمكانة روحية عميقة في قلوب اليابانيين. أسطورة خلق الكون والآلهات التي تبعتها أصبحت من العصور القديمة حتى الآن جوهر ما يعرف بالديانة الشنتوية في اليابان، حيث نسبت لها المزارات الدينية في أرجاء البلاد، جميعها تتشابه في التصميم وطقوس العبادة، وتختلف في نوع الآلهة، فكل مزار يحتوي بداخله أنواع مختلفة من الآلهة، وأصبحت هذه المزارات جزءاً لا يتجزأ من هوية الشعب الياباني. قد تتعجب وأنت تستمع إلى تلك القصص وكأنك تشاهد فيلما أسطوريا، ولكنك ستتعجب أكثر عندما تدخل إلى واحدة من هذه المزارات وترى ماهية الطقوس التي يمارسها اليابانيون بالداخل. أنا الآن في مدينة هاكوني، وخلفي أشهر مزار للشينتو في اليابان. يؤمن اليابانيون بوجود 3 أنواع من الآلهة بداخله. تعالوا لندخل إلى الداخل ولنرى كيف يبجل اليابانيون آلهتهم. تسمى مزارات الشينتو باللغة الإنجليزية
شينتو شراين، وباللغة اليابانية جينجا شينتو. ويتصدر مدخل المزار بوابات تسمى التوري، وقد تليها عدة بوابات مماثلة، فمنها تدخل روح الآلهة كما يزعمون إلى المزار. قبل الدخول إلى صدر المزار حيث تحوم روح الآلهة يتم التطهر بالماء عبر طقوس محددة. وداخل بناء مربع في وسط المزار تكمن روح الآلهة، وأمامها تتم الطقوس الرئيسية، والتي تبدأ برمي قطعة من النقود في صندوق للآلهة، ومن ثم يتم الانحناء تبجيلا، ليتم بعدها قرع الجرس والتصفيق باليد لجذب انتباه روح الآلهة، ومن ثم يتم طلب أمنية محددة. ولو كان هذا المزار على سبيل المثال لآلهة الصيد، فإن الصياد سيأتي هنا متمنيا التوفيق في صيده. من الطقوس الثانوية التي تمارس هنا لوحات الإيمة، وهي لوحات خشبية يكتب اليابانيون فيها أمنياتهم ويعلقون هنا لتستجيب لهم الآلهة. كذلك من الطقوس الأخرى أوراق الأوماكيجو، هي عبارة عن أوراق حظ تسحب من صناديق وتعلق على هذه الحبال المشدودة، بحيث إذا كان الحظ سعيد تستجيب لهم الآلهة، وإذا كان الحظ سيء فإن الآلهة تبعده عنهم. إن ما يحدث في هذه المزارات أكبر من أن توجزه كلمة خرافات أو أساطير، كما أن جوهر ديانة الشينتو عصي على التفسير، فعلى أنها تصنف كدين، إلا أن اليابانيون يعتبرون أنفسهم بلا دين، فلا شرائع أو أحكام أو صلوات أو حتى حملات دعوية أو تبشيرية في ديانة الشينتو، لذلك يفضلون بأن يعرفون ديانتهم بأنه أسلوب حياة خاص بهم. الآلهة والكاميهية الأخرى ليست بأقل تعقيدا في التعريف، فالآلهة في الشينتو ليست معصومة من الخطأ، فقد تخطئ لتسبب الزلازل والأعاصير والكوارث، كما أنها قد تكون روحا شريرة ويقيم لها اليابانيون الصلوات حتى لا تخطئ أو تقوم بعمل مدمر، كما أنها تحتاج لمن يسليها، فتقام لها احتفالات سنوية يتم إخراجها إلى الشوارع والميادين بعربة صغيرة تسمى ميكوشي بغرض الترفيه عنها. هذا المزار يحتوي على 3 أنواع من الآلهة من أصل 8 ملايين آلهة في ديانة الشينتو. فالآلهة في الشينتو لا يشترط أن تكون أرواحا خلقت أرض اليابان كما يزعمون، ولكن ممكن أن تكون أرواح لنبلاء ساهموا في حضارتها. تعالوا نذهب إلى طوكيو ونرى مزارا آخر. هذا المزار الموجود في تلة مرتفعة في وسط طوكيو، وتحديدا في منطقة شيبويا، لا يختلف كثيرا عن بقية مزارات الشينتو، إلا أن الآلهة الموجودة هنا هي لروح إمبراطور اليابان الراحل الإمبراطور ميجي. كل ما تشاهده في اليابان من تطور وحضارة وصناعة ولباس غربي هي بفعل هذا الإمبراطور، لذلك يكن له اليابانيون مكانة عميقة. كما أن هذا الإمبراطور قام بفصل مزارات الشينتو عن معابد البوذا. قبل ذلك كانت الشينتو والبوذا متحدة في مبنى واحد. هذا الإمبراطور لتعزيز مكانة الشينتو ولتقوي مكانة الإمبراطور في اليابان قام بفصل الشينتو عن معابد البوذا. وعلى أن الإمبراطور ميجي قام بفصل البوذية عن الشينتو، إلا أن البوذية ظلت كإرث ديني ثاني يؤمن به اليابانيون، حيث أجلبت البوذية إلى اليابان من قبل الصينيين، والتي تقوم طقوسها على اتباع تعاليم بوذا. ويمكن التفريق بسهولة بين مزارات الشينتو ومعابد البوذية، حيث ترتبط الشينتو في نفوس اليابانيين بكل ما له علاقة بالحياة والنمو، وترتبط البوذية في نفوسهم بكل ما له علاقة بالوفاة وما بعدها من حياة. وإذا كان إرث البوذية في اليابان معلوم المصدر، فإن كماً هائلاً من الاستغراب والأسئلة المنفعلة ستنطلق من داخلك وأنت تعاين بعينيك مدى تمجيدهم لخرافات وأساطير الشينتو، وكأنك تشاهد رسوماً كرتونية جاوزت حد الخيال. وسيرتد السؤال إليك:
من حاك لهم تلك الحكاية المزيفة؟ ومن غير الصينيين يا ترى يبرع في صناعة التزييف؟ حيث يؤكد علماء التاريخ والآثار بأن جماعة من الصينيين تدعى عشائر الياماتو قدمت للعيش في اليابان، وقامت باختلاق هذه الأساطير لبسط هيمنتهم وإقناع الناس بأحقيتهم للحكم. وما أن ظهرت الكتابة في القرن الثامن حتى ضمنت هذه الأساطير في كتابي كوجوكي ونهونوشوكي لتصبح مرجعا دينيا لديانة الشينتو. هذا كان رد علماء التاريخ والآثار على أساطير ديانة الشينتو. أما كمسلم فلا أجد أفضل من قول الله عز وجل ردا على هذه الأساطير، حيث قال تعالى: إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر. شكرا لكم على المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تلك كانت قراءتي من جملة قراءات ارتحلت بسببها إلى شمس الأساطير المشعة اليابان. أتمنى أن أكون وفقت في طرحها، وما زال في جعبتي بضع قراءات أخرى يتجدد بها اللقاء، فإلى اللقاء.